بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم. هنتكلم في المحاضرة النهاردة عن مقاييس التشتت زي المدى والتباين والانحراف المعياري ومعامل الاختلاف، وازاي نقدر نحسب كل مقياس من المقاييس دي. وزي ما اخدنا في المحاضرة اللي فاتت مقاييس النزعة المركزية وازاي ان هي بتديني وصف حوالين المجتمع او العينة، هندرس مقاييس التشتت وايه اهميتها في الوصف اللي بتقدمه لي للعينة او المجتمع. في البداية كده نشرح يعني ايه تشتت. التشتت عبارة عن مدى تقارب او تباعد المفردات عن متوسطها الحسابي. المقاييس التشتت بعض الخصائص. اول خاصية انه بيعتمد في حسابه على جميع المفردات. تاني خاصية انه بيسهل وضعه في صورة جبرية وبالتالي بيسهل فهمه وحسابه. اخر خاصية عندي ان هو لا يتأثر بطريقة اختيار العينة. وعندي مجموعة من مقاييس التشتت هنشرح منها التباين والمدى والانحراف المعياري ومعامل الاختلاف. اول حاجة هنبتدي في شرحها دلوقتي هو المدى. المدى يعتبر هو الفرق ما بين اكبر قيمة واقل قيمة. فلو عندي مجموعة من الطلاب لكل طالب درجة، بجيب اعلى درجة لطالب واقل درجة لطالب واطرحهم من بعض زي ما احنا شايفين كده قدامنا، فهيكون المدى بيساوي 36. والاستخدام مقياس المدى مجموعة من العيوب. اول عيب ان هو ما بيعتمدش على جميع المفردات في حسابه. تاني عيب ان هو ما بنقدرش نحسبه من الجداول التكرارية المفتوحة. واخر عيب من عيوب استخدام المدى في ان قيمته بتتأثر في حالة وجود مفردات او قيم شاذة في العينة عندي. وتاني مقياس من مقاييس التشتت هو التباين. التباين هو عبارة عن متوسط مربعات انحرافات المفردات. وعلشان احسب التباين بيبقى عندي تباين للمجتمع وتباين للعينة. برمز للتباين في المجتمع بسيجما تربيع، اما للعينة برمز له باس تربيع. بالنسبة لتباين المجتمع بحسبه من خلال العلاقة الموضحة قدامنا، بحيث ان ميو هي متوسط المجتمع وان كابيتال هي عدد مفردات المجتمع. وبالنسبة للتباين العينة فهنحسبه من العلاقة الموضحة قدامنا، وهيكون ان سمول هي عدد مفردات العينة. ودلوقتي هنشرح مثال نحسب من خلاله تباين العينة. ولاحظنا ان انحراف المفردات عن وسطها الحسابي ليه اثر واضح في بيان مدى تشتت المفردات عن وسطها الحسابي. وعرفنا ان مجموع انحرافات المفردات عن وسطها الحسابي بيساوي 0، وذلك لوجود اشارات سالبة. ولكن يمكن التخلص من الاشارات السالبة بالتربيع، وعلشان كده استخدمنا التباين. انما في حالة الحاجة للرجوع للوحدات الاصلية بعد التربيع فلابد من اخذ الجذر التربيعي علشان يكون التشتت مقاس بنفس وحدات القيم الاصلية، وهو ما يعرف بالانحراف المعياري. ولحساب التباين والانحراف المعياري في طريقتين. اول طريقة من البيانات الفردية، وتاني طريقة من الجدول التكراري. وأول طريقة لحساب الانحراف المعياري والتباين من خلال البيانات الفردية. هتبع مجموعة من الخطوات. أول خطوة عندي حساب قيمة المتوسط الحسابي، وهنرمز له بالإكس بار. بعدين هقدر انحراف القيم عن متوسطها الحسابي ثم أربعها، يعني هتكون الإكس آي ناقص الإكس بار الكل تربيع. وبعدين هجمع مربعات انحرافات القيم عن متوسطها، يعني هجيب سمشن للإكس آي ناقص الإكس بار الكل تربيع. بعد كده لحساب التباين اللي هو اس تربيع هنستخدم العلاقة اس تربيع بتساوي سمشن الإكس ناقص الإكس بار الكل تربيع على ان ناقص 1. وعلشان اجيب الانحراف المعياري هناخد الجذر التربيعي لاس تربيع. وبكده نكون انتهينا من شرح بعض مقاييس التشتت زي المدى والانحراف المعياري والتباين ومعامل الاختلاف، ووضحنا كل مقياس من المقاييس ببعض الأمثلة.